ميني ستوديو. ميني ستوديو، ميني ستوديو. ميني ستوديو، ميني ستوديو. حلقة جديدة لميني ستوديو بلشت هلا، اكيد كثار من رفقاتنا ناطرين قدام شاشة ال TV لنقدم لهم اجدد الفقرات، اجدد الاخبار، واكيد نحن على قد كلمتنا دائما وعم نقدم لكم احلى شيء عنا، لانه ميني ستوديو هو برنامجكم، برنامجكم الاول والمفضل. هلا رح نبلش بشوية gossips قبل ما ننتقل لعند كيكي وكل ال équipe اللي صار جاهز. هلا اول خبرية عن Snow White. Snow White هي حلوة وبشعة بنفس الوقت، لانه حلوة. Snow White راجع بفيلم اسمه Snow White The Return، يعني الرجعة تبع Snow White. هذا الفيلم بلش فيه والت ديزني من زمان، ولكن وقف فجاة لانه بتعرفوا والت ديزني مات ورجعوا تغيرت الادارة وهيك ب Disney Channel، فهلا واقف Snow White The Return. اذا رح يرجعوا يمشوا ولا لا رح ننطر ونشوف، بس اللي مأكدين منه انه Snow White The Return جاهز ليطلع على الهواء. هلا رح نحضر Snow White وراي هلا ماشية، نحضر شوي منها، واكيد في ثاني خبرية لليوم، خليكم عم تحضرونا. With a smile and a song, life is just like a bright sunny day. Your cares fade away, and your heart is young. With a smile and a song, all the world seems to wake in a new rejoicing with you as the song is sung. There's no use in grumbling when raindrops come tumbling. Remember you're the one who can fill the world. اما الثاني خبرية لليوم فهي عن Teen Beach Movie. Teen Beach Movie هو فيلم كلكم حبيتوه وحضرتوه على Disney Channel، ويمكن خبرتكم من قبل انه في season جديدة او مرة ثانية رح يرجع ينعاد هذا الفيلم، اكيد بقصة جديدة مع شخصيات قدام وجداد بنفس الوقت. هذا الفيلم رح يتصور ببورتوريكو مطرح ما تصور الفيلم الاول Teen Beach Movie 1. Teen Beach Movie 2 رح يبلش يتصور بهذا الصيف، ومن المتوقع انه يخلص اخر هيدي السنة او اول سنة الجاي، واكيد بصيف ال 2015 Disney Channel وعده كل ال fans انه رح تحط لهم هذا ال movie اللي هو Teen Beach Movie 2 على Disney Channel. فاذا اذا كنتوا بتحبوا Teen Beach Movie 2 انطروا بال 2015 فيلم كثير حلو على Disney Channel. هلا رح نحضر من Teen Beach Movie 1 Like Me، ومن بعدها رح تبلش حلقة ميني ستوديو. خليكم عم بتتابعونا وما تروحوا لمحل. She likes it when you're in control. Let it breathe, chill out and go with the flow. Make all the plans, don't be impolite. I know what girls, know what girls. Yeah, I know what girls like. A quick glance, bat your eyes and look away. Take a chance, why not ask him on a date? Pick up the check, no, bake him a pie. I know what boys, know what boys. Yeah, I know what boys like. I know what girls like, you know what I mean. I know what boys like, boys like, girls like me. I know what girls like, girls like, boys like me. I know what boys like, boys like, girls like me. Like me, like me, like me. Like me. Hang with the guys, don't let her know how much you care. Look in her eyes and tell her even if you're scared, you got it wrong. No, I got it right. I know what girls, know what girls. Yeah, I know what girls like. حلقة جديدة لميني ستوديو. كيفكم اليوم؟ حاضرين تنلعب، نتسلى، تربحوا، وتتعلموا اشياء كمان بميني ستوديو وتغنوا معنا؟ كل هالشي بحلقتنا. وما تنسوا انه فيكم تفوتوا على Facebook page تبع ميني ستوديو، تحطوا لنا like، تبعتوا لنا الرسائل اللي بتحبوها، واليوم باخر الحلقة رح نقرا رسالة وحدا منكم رح يربح. طيب شو موضوع حلقتنا؟ موضوع حلقتنا هو الاختراعات او les inventions. حكينا عنهم جمعة الماضي، بس رح نرجع نحكي شوي اكثر. بواسطة هالكتاب رح نقدر نشتغل ونشوف اشياء مهضومة، اسمه Mon cahier de dessin des sciences et des inventions. يعني بقلبه هون مثلا عم بخلونا نشوف نعمل لعبة ونشوف الفرق بين هالسيارتين الاثنين، هالرسمتين الاثنين، ونفكر كمان لأنه هالسيارة يلي هي tricycle à moteur كانت موجودة من زمان كتير، واليوم السيارة تطورت أكيد وصارت مختلفة. عم بيطلبوا منا هون نرسم السيارة كيف بنخترعها وكيف رح تتطور بعدين بالزمن الطويل، يعني مثلا بعد 20 سنة 30 سنة كيف رح يكون شكل السيارات. أنا بقول رح يكونوا أكيد على الكهرباء، حيبطلوا يستعملوا البنزين تما يلوثوا الطبيعة، لأنه بنعرف كتير منيح إنه طبيعتنا ملوثة. في عنا أكيد غيره من الاختراعات عم بيحكونا عنهم هون، كل الاشياء اللي موجودة بالتروس تبعيتنا لما بنروح على المدرسة، مثل محاية. هون كاتبين انه اخترعها ادوارد نيرن سنة 1770. القلم كاسبار فيبر 1761، وغيره من الاشياء اللي بنستعملهم بالمدرسة تنتعلم اكثر واكثر مين اخترعهم، لانه مثل ما عم نقول هالاختراعات الموجودة اليوم رح تتطور وبعد كم سنة رح تصير مختلفة، مثل ما لما بنطلع من زمان كيف كان شكل التليفون مثلا، واليوم كيف صار التليفون يلي بنحمله، واكيد يلي كلنا صرنا نعرفه وصار صغير ومختلف كليا. ال informatique او كل شيء خاصة بالكمبيوتر. بقلب الكتاب بنلاقي كمان pochoir، يعني اشكال بنقدر نرسمها لما نحطها على الورقة ونرسم الشكل تنقدر نخترع نحن مثلا قصة مهضومة مع رسمات. فاذا الكتاب بيسلي كثير، وكل صفحة بتختلف عن الثانية وبتعلمنا اشياء عن الاختراعات الجديدة والقديمه بالتكنولوجيا وبال science. حلو كتير هالكتاب لاصحابنا اللي عمرهم 8 سنين واكثر، éditions Larousse. فاذا بالكتب نتعلم اشياء كثيرة، وتعلمنا قبل عن الاختراعات المختلفة بالعالم، وفينا نشوف قد ايه تطورت هالاختراعات بس اذا طلعنا على الاشياء البسيطة يلي بنستعملها كل يوم ببيتنا. وهلا تعالوا نرجع لهالمعجونه الملونة يلي كانوا يستعملوها من زمان زمان، وبعدنا هلا فينا نعمل فيها اشكال حلوة. بميني ستوديو رح نتعلم اليوم نعمل اشكال مهضومة بال pâte à modeler. تعلموا معنا. مثل ما عملنا قبل بمرة هالحيوانات الموجودة بهالمزرعة، هالمرة رح نعمل شجرة. شجرة هي كتير مهمة بالمزرعة لأنه من خلالها بنقدر نعمل شكل حلو للمزرعة. للشجرة بدنا اللون الأخضر والهيدا واللون البني. أول شي منبلش الشجرة بالجذع، منثبتها على الطاولة. وبنعطيها شكل جذع شجرة. نرجع منشيل أغصان صغيرة فينا نعملها بالشكل اللي بدنا إياه، ومنزيد عليهم غصن صغير أصغر. فينا نعمل قد ما بدنا أغصان. نرجع بس نخلص منبلش بالورق. منشيل شقفة صغيرة من اللون الأخضر وبنعمله بشكل الورقة اللي هو نتفة مثل ال losange. ناخد أكتر من ورقة أكيد تنحضرهم. وبس نخلص بنبلش نحط الورق على الشجرة. إجمالا الورقة بتكون بآخر الغصن، فبنحطها بكل آخر غصن بنحط ورقة. وهيك صار عنا شجرتين كمان فينا نحطهم بالمزرعة اللي عم نعملها من ال pâte à modeler. أنا. أنا وقت أكبر بدي أصير معلمة، وبعد الظهر بدي غني بميني ستوديو. لكل طموحاتهم نحن حاضرين. جو صحيح عمره 10 سنين، بحب كتير اللوفتو وما بحب أبدا الفاصوليا. جورجيو عون عمره 10 سنين، بحب كتير ال football وما بحب أبدا ال basketball. أكيد مثل كل يوم كلكم ناطرين 1 minute at BLF. المشتركين تعرفنا عليهم كلنا سوا، ورح نبلش مع جو وبنرجع بنروح لعند جورجيو، وبالاخير بنشوف مين رح يجمع اعلى score، اكيد هو اللي رح يربح ال youth package من بنك libano-française. رح اذكركم بعد مرة قبل ما نبلش اللعبة شو هي ال youth package. هي بطاقة بتخليكم تحصلوا على خصومات بمحلات عديدة، تفتحوا حساب باسمكم انتم ببنك libano-française، واكيد مع $100. مين معقول يكون ربحان؟ رح نتركهم يلعبوا لل MS Club members وبنشوف. يلا جو، start game. 20,000. okay، مرة تانية. 100,000. 50، 100، 1000، مزبوط. و51. 45,000. 31. 130,000. okay، 90. شو بعد ناقصك؟ خلص وقتك جو، وقدرت تجمع بدقيقة 2120 نقطة. هلا رح نشوف جورجيو قد ايه معقول يجمع ويكون ال score تبعه، رح نتركه ونشوف. Play again. 100,000. 5000. 6000. 51,000. 50 و1000، 51. 35. يلا وحدة تانية. 160,000. 150. بدك تحط 10,000 على السريع على السريع لتقدر تكسب وقت. 160 كمان. خلص وقتك جورجيو، وقدرت تجمع بدقيقة 1420 نقطة، ومع هذا ال score بتكون جو انت اللي ربحت معنا لليوم. رح نشوف كلنا سوا شو هديته ونقول له مبروك. وبدي اذكركم اذا حابين تشوفوا صور كل الرابحين فوتوا على ميني ستوديو tab ب page بنك libano-française، وهونيك فيكم تسجلوا اساميكم، واكيد تشوفوا صور كل اللي عم بيجوا لعنا على الاستوديو ويلي عم بيربحوا. بدنا نقول له مبروك كلنا سوا لجو ونشوف شو هديته. هديتكم من بنك libano-française هي بطاقة youth تتفتحوا حساب باسمكم، وكمان $100. مبروك. وقت أكبر بدي أصير حكيم، بدي يكون عندي الطيارة لأبرم العالم. لكل طموحاتهم نحن حاضرين. أنا النملة بتعرفوني، إي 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 آ آ آ. أنا النملة بتعرفوني، بالشتوية بتخبى، إي إي آ آ، بالشتوية بتخبى. ما بقشع منيح بعيوني، إي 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 آ آ آ. ما بقشع منيح بعيوني، بس أي ريحة بشمها، إي إي آ آ، بس أي ريحة بشمها. بحمل جيبي على جسمي، إي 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 آ آ آ. بحمل جيبي على جسمي، بالمونة بعبيها، إي إي آ آ، بالمونة بعبيها. ببني وبهتم بمملكتي، إي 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 آ آ آ. ببني وبهتم بمملكتي، ومن أعدائي بحميها، إي إي آ آ، ومن أعدائي. جيو. جيو معوض، اليوم ال birthday تبعك، رح نقول لك كلنا سوا من équipe Mini Studio happy birthday. مبروك. Kids Teens Guide هو هديتكم لتقدروا تعرفوا وين فيكم تروحوا وشو فيكم تعملوا بلبنان. مبروك، ربحتوا معنا بطاقة تقدروا تقصوا شعركم عند Pixels Hair Salon. Si l'on joue à la devinette, je vous pose une question. Qu'est-ce que vous gardez dans vos têtes de votre enfance? Attention! Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Ça commence par un bi, ça finit par un rond. Oui, c'est cela, le biron. Maman, je veux un biron. Papa, il est bon, mon biron. Maman, à moi, le biron. Sinon, je pleure, je veux mon biron. Maman, je veux un biron. Papa, il est bon, mon biron. Maman, à moi, le biron. Sinon, je pleure, je veux mon biron. Le matin, en me réveillant, je te réclame à tue-tête. C'est ce qui fait venir maman avec l'objet de la fête. Ça commence par un bi, ça finit par un rond. Oui, c'est cela, mon biron. Maman, je veux un biron. Papa, il est bon, mon biron. Maman, à moi, le biron. Sinon, je pleure, je veux mon biron. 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 Le soir avant de dormir et que la musique s'arrête, le marchand de sable va partir et moi, seule dans ma couchette. Avant de fermer les yeux, je te fais un gros câlin. Tu restes à côté de moi et tu me dis à demain. Maman, je veux un biron, papa, il est bon, mon biron. Maman, à moi, le biron. Sinon, je pleure, je veux mon biron. Maman, je veux un biron, papa, il est bon, mon biron. Maman, à moi, le biron. Sinon, je pleure, je veux mon biron. من بعد فقراتنا العديدة إن شاء الله تكونوا تسليتوا معنا. وقبل ما ننهي حلقتنا رح نحكي بعد شوي عن اختراع بتشوفوه كل يوم عندكم بالبيت وبركي بتستعملوه أوقات، هو ال Band-Aid. تفرجوا على الصورة ورح تفهموا عن شو عم بحكي. رح أخبركم إنه إيرل ديكسون هو يلي اخترع ال Band-Aid، بس ما كان أكيد شكله هيك، وصار يتطور مع السنين. بالأول كان هالشخص عايش مع مرته وكانت دايما تجرح إصبعها هي وعم تطبخ، فصار يخترع شوي شوي وصار يلزق لها شقف شاش بواسطة scotch tape على إصبعها وعلى إيدها لما تنجرح. وبعدين تطور هال Band-Aid وصار في عنا هالشكل يلي هلا بنعرفه ويلي كلكم بتحبوا كتير وتحطوه على الجرح اذا عندكم جرح صغير. فاذا هيدي من انواع الاختراعات يلي تطورت مع الزمن وصارت اليوم معنا ومعروفة كتير، وما بعرف اذا رح تتطور بعد اكثر. هيدا انتم عليكم تفكروا وتخترعوا اشياء جديدة، لانه اصحابنا الصغار هن اللي رح يعملوا المستقبل وهن رح يكونوا مخترعين المستقبل. فخبرونا اذا شي مرة اخترعتوا شيء وبعتوا لنا هالشيء عبر رسائلكم عبر Facebook page Mini Studio او كمان عبر البريد. تعالوا نفتح هلا صندوق البريد ونشوف مين منكم بعت لنا رسالة وشو عم بخبرنا بهالرساله. كتار منكم عم بيبعتوا لنا رسائل، واصحابنا اوقات عم بيبعتوا لنا من برات لبنان، بنشكرهم عليهم وبنسلم عليهم كلهم، لاصحابنا يلي عايشين بكندا، بمونريال، وكمان بدبي عم بيوصلنا رسائل كثير بنشكركم عليها، بس ما فينا نقرا كل يوم الا رسالة وحده. هالرساله من ميرا كرم، بتقلنا انه بتحضرنا كل يوم وبتغني وبترقص معنا وبتبعت لنا love you love you. Thank you لميرا. ميرا احفظي رقمنا 03 85 86 87 تتجي تاخذي هديتك من عنا. كتار من اصحابنا اذا بتحبوا تعرفوا وين نحن وكيف فيكم تشوفونا، كمان فيكم تفوتوا عبر Facebook page Mini Studio وتشوفوا النشاطات العديدة يلي عم نعملها. وهلا انا رح اترككم، ان شاء الله تكونوا انبسطتوا بحلقتنا. مبروك لميرا، وبركي يكون حظك انت او انت تربحوا بكره ب Mini Studio. مبروك، الهدية هي لعبه حلوة كتير تقدمه ابو شبكة. مبروك لكم، الهدية هي ساعة حلوة كتير تقدمه Pierre Roger. Mini Studio، Mini Studio. Mini Studio.